السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك ان شاء الله بالصحة والعافية وبطول العمر يا ربي امين. وكيف العادة نبداو بالصلاة على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نشوفوا العروض اللي كاينين بغيت نقول لكم مساء الخيرات والمسرات الا كنتو كتشوفوا الفيديو بالليل، والا كنتو كتشوفوه في الصباح فصباح الخير والتيسير والسعادة والطاقة الايجابية. يلا نديروا هذه الجولة جميع ونتعرفوا على الاثمنه ديال مواد النظافة وكذلك المواد الغذائية. نبداو على بركة الله. كيف كتشوفوا معايا هذا المنظف ديال الارضية سانيتول، شي حاجة اللي زوينة بصراحة، ومع داك المعقم اللي كتشوفوا صغيور، هذا ممكن تهزيه اختي في ال sac ديالك او ممكن تحطيه في الدوش. شوفوا كاين حتى بال citron، والاثمنه ديالو داير 44 درهم. كيف قلت لكم بعض الحويجات فيهم تخفيضات وبعض الحويجات كتبقى في الاثمنه ديالها. كاينين هاد الثلاثة هادو منظف باش كنغسلوا الماعن ديالنا، ومعاه جوج ديال المنظف ديال الارضية، واحد بالخزامه وواحد بالحامض. كاينين هادو ثلاثة، هاد ال pack ديال اوني فيه ثلاثة تبارك الله. ونمشيو نتعرفوا على الاثمنه ديالهم. الثمن ديالهم 28 درهم. وكاين حتى هذا اللي فيه جوج ديال المنظف باش كنغسلوا المواعن ميو ومعاه ماء جافيل، ثلاثة بهم. هاد ال pack كيمشي ب 22 درهم. كاين حتى هذا اللي فيه حتى هو ثلاثة، كاين باش كنغسلوا المواعن، وكاين المنظف ديال الارض اللي كيخلي رويحه زوينة، وكاين كذلك ماء ديال جافيل. ثلاثة بهم هاد المجموعة، والثمن ديالها 22 درهم فاصلة 95. ونجيو نشوفوا هنايا هاد المجموعة، هاد الجوج هادو تيديروا 9 ديال الدراهم، يعني 10 ديال الدراهم البنات. راه كتشوفوا offre spéciale، الخل ديال ال citron والخل العادي. وهنايا كاينه هاد ال pack، هاد المجموعة ديال المايونيز والكيتشوب وكذلك الصلصه ديال الحار، ثلاثة بهم 32 درهم. خوتي خواتاتي بارطاجيو la vidéo مع العائلة والاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا من هاد العروض اللي كاينين. ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي، فالمزيد ان شاء الله من تشجيعاتكم ومن الدعم ديالكم ليا. ما تنساوش les likes، جزاكم الله خيرا، تعاونوا معنا الله يعطيكم الخير. شوفوا هاد المجموعة حتى هي ديال جوج ديال الباكيات ديال الكسكسو ومعاهم وحده ديال المقارونيه، ثلاثة بهم كيمشيو ب 29 درهم. كاينه هاد المجموعة ديال السباكيتي ديال كل وحده فيها 500 غرام، ثلاثة بهم. عشاق les pâtes يبانو هنايا، فبصراحة كنحتاجوها هكا بالليل لوليداتنا وحتى لينا علاش لا. والثمن ديالهم 21.95 درهم. وكاينه هاد المجموعة هادي اللي فيها ثلاثة، والانواع ديالهم كيختلفوا. هاد العجائن هادو كيختلفوا، الباكيه اللي في هادي ماشي في هادي، يعني ثلاثة بهم تشكلين وكل وحده فيها 500 غرام. الثمن ديالهم 22 درهم. بصراحة عروض زوينة. هانتوما كتشوفوا كنحاول نقرب لكم باش تشوفوا الانواع اللي كاينين في هاد les packs هادو. ونجيو هنايا نتعرفوا على الزيت لوسرا، الثمن ديالها ديال 5 يطرو دايرة 95 عفوا 95، هي ديال كل 96 درهم. وكاينه ويلور، انا وريتكم هنا غير بالنسبة للزويت اللي الاثمنه ديالها ناقصه. وهنايا الثمن ديال ويلور 116 درهم. ونجيو هنايا نتعرفوا على هاد المجموعة هادي، بصراحة اللي زوينة بزاف البنات وهمزة علاش لا. هاد الفينو ديال داليا ديال 10 كيلو، غير خليك معايا ما تمشي فين، كملي اختي la vidéo ما تخرجيش لانه ميزة واعرة هادي. وكاين هذا فيه 5 كيلو، هذا الطحين العادي الدقيق ديال ال force ديال الحلويات وهذا. فخليك معايا شنو غادي نقول لك هنايا وشنو غادي تسمعي مني. هذه ميزة زوينة، هادو بجوج بيهم عندك ديال 10 كيلو الفينو ديال 10 كيلو اختي كتاخدي معاه gratuit هادي ديال 5 كيلو ديال الدقيق ال force. ها هي اختي بجوج بيهم 98.95 درهم. ونجيو نشوفو يطو مازال معانا، بصراحة جربتها زوينة. انا جربتها في العادي ديال الكاطو زوينة بزاف. هذه فيها 5 كيلو وفيها اختي كيلو gratuit مجانا. هذا الدقيق الكامل انا غنقرب لكم، شوفوا معايا هانتوما، كنحاول نقرب لكم حتى لداخل باش تشوفوا. فاش كنلقى شي فرصة هكا شي حاجة مفتوحة راني كنزومي عليها مزيان باش تشوفوها. والثمن 50 درهم. ونجيو نشوفوا هاد المجموعة ديال اللانشون فيها 3 والثمن ديالهم 44.95 درهم. كيصلح هكا مرة في ساندويتشات هكا لوليداتنا في ال goûter ولا الا غاديين خارجين، علاش لا، مرة ما فيها باس. ونجيو نشوفوا هنايا هاد القريعات هادو اللي فيها هاد المخلل ديال الزيتون ومعاه خيزو هكا مقطع ومعاه داك ال cornichon وداك الخيار الصغير. هانتوما انا كنقرب لكم باش تشوفوا مزيان. شوفوا هانتوما فيها واحد المجموعة ديال المخللات والثمن ديالهم بصراحة مناسب، داير 7 ديال الدراهم عوض 20 درهم. ونجيو نشوفوا هاد لي هذا ديال كافا، الثمن ديالو 16 درهم عوض 20 درهم. وهنا هاد المجموعة هادي ديال واحد النجيمات اللي عادة كنديروهم بالحليب، عوض 18 درهم غير 12 درهم. هانتوما كتشوفوا معايا فيها 450 غرام. وكاينه هاد الماركة هادي ديال الاتقان، هادي فيها داك شنو نقول لها المحمصه صغيرة، حتى هي كتجي زوينة. كاين اللي كيديرها بمطيشه، كاين اللي كيديرها بالحليب هكا للوليدات. وديال القمح الثمن ديالها حتى هي 10 ديال الدراهم. ما تنساوش عافاكم les likes وال partage، الله يعطينا ويعطيكم الخير يا ربي، يمين بنات الخير. ما تنساوش اختكم جميلة بكم ان شاء الله، وفضل الله سبحانه وتعالى هاد القناة غادا تكبر. يلا المزيد ان شاء الله من تشجيعاتكم ليا باش نوصلوا 10 K، ما بقى والو. بارطاجيو la vidéo الله يسهل عليكم. شوفوا هاد النوع ديال التريه هادي ديال النجيمات حتى هو غنوريكم الثمن ديالو. الثمن ديالو ديال 8 ديال الدراهم، نقولوا 9 ديال الدراهم. وهنا هاد ال pack هذا راه مازال promotion ديال اتاي 4011 داير 42.95 3 ديال الباكيات. وهنا اتاي سلطان 2 ديال الباكيات 32 درهم. هنا هاد المجموعة حتى هي ديال 3 ديال اتاي، الثمن ديالها 42.50 درهم. ونجيو نشوفوا هاد les madeleines هادو اللي كيحماقوا عليهم حتى هما الوليدات هكا ال goûter ولا نعطيوهم لهم يدوهم معاهم. الثمن ديالهم 27.50 3 ديال الباكيات. ودائما عندو شوفوا la date البنات. وهنايا هاد الكافي هادي او القهوة اسطا 3 ديال الباكيات، 2 وحده gratuit. هنايا كاينه هاد اسطا حتى هي 2 بيهم، الثمن ديالهم 30 درهم. وعشاق نيسكافي، الانواع ديال نيسكافي هادي كاريون الثمن ديالها 26 درهم عوض 40 درهم. هنا مازال هاد الجوج هادو مازالين كيدوروا، مازال فيهم promotion البنات. انا كتحمقني هادي، ديما تنقولها لكم، خذوها وجربوها. قرعه الكبيرة ومع هذيك الصغيرة فيها 45 غرام، بجوج بيهم 67 درهم. وبصراحة كيديو واحد المدة طويلة. وعشاق نوتيلا اجيو تشوفوا الاثمنه ديالها. الثمن ديال هاد نوتيلا 69 درهم. وكيف كتشوفوا راه كاينه واحد المجموعة في مرجان. والناس اللي كيبقاو يسولوا في التعاليق بالنسبة للاثمنه ديال المرجان راه تتكون تقريبا في جميع المدن اللي فيهم مرجان، ما كيكونش شي فرق كبير. وكنتمنى la vidéo ديال اليوم ان شاء الله يكون نال اعجابكم واستحسانكم، وما تبخلوش على اختكم جميلة les likes les likes، جزاكم الله خيرا، تعاونوا معنا. وهنا هذا الرواق هذا غير بغيت ندير لكم فيه واحد الدورة باش نختم la vidéo، فيه الشوكولا فيه الحلويات. والاثمنه ديالهم. فاش غادي نقول لكم، دائما فاش كنقرب نوصل نختم معكم la vidéo، ما كنسخاش بكم خوتي خواتاتي الناس العزاز والغاليين. مع السلامه، الى فيديو مقبل ان شاء الله.